طبعا انا حبيت اقدم لها من خلال المنصه، لكن المنصة لاول مرة ما تخدمني مع كل الاسف. للاسف. افاطم افاطم تالله قد احببتها عن حبها لا انثني، انثى اريد بجوفها طفلا وطوعا انحني، انثى اريد بقلبها بيتا صغيرا دافئا وسالما ومنعما وموطني وسيدي ومولني، فكم احبها واحبها يا ليتني قد ارتوي عطشا في عينها يا بني عود شلونك، كم فدوة راحت يم شقارة عيونك، ودتني أم تقول كون تقبلين بالبيت يمنا تعيشين، وتقول يم أهلك بعد لا تبقين، وحتى أنا إذا تردين هم ما أبقى، طالب ويا دوب أشتغل جمعت مصروف وجبت لك حلقة، عوفيني كنت طالب ويا دوب أشتغل جمعت مصروف وجبت لك حلقة، عوفيني وابقوا وياي واعتبريني واحد ثاني، بالبيت غرفة تلوق لك بيهاني، اي والله كون تقبلين ما اريد بس مروتك، زلمة كبر لو خفت منك بس ليش هو انت هالقدوتك، ناذر لك اسجد لك نذر يم الباب، ناذر اجيكم شايب وارجع شاب، ناذر لك اذبح لك عرس على القبلة، تدرين ما ارتاح بس القى اثنين لو موت يمك لو البسك بدلة، ناذر اكحل شيبي، تدرين ما ارتاح بس القى اثنين لو موت يمك لو البسك بدله، ناذر اكحل شيبي وسنين تعود، تبقين بردانه عجب تدرين حضني يكف وشوية يزود، اش مالك ولك؟ ما اريد اصير بحلك كم شامت علك، رايد اخطبك من هلك، واصرخ بنص كل السلف انا اش علي، محبوبتي تخبل علي. سلامتك الله يحفظك ان شاء الله. ممتع القصة والقصيدة يا الله يحفظك ان شاء الله.